ريستريكسيون. اوكي بيان. دونك يعني ماشي شي صعيبه، يعني شي حاجه بسيطه. علاش كيلجؤوا لهاد البرولونجمون اولا ريستريكسيون؟ دونك يعني ما غاتستعملش بزاف ريستريكسيون، مي غتستعمل برولونجمون. يعني باغ اكزومبل بعض المرات كتكون واحد الداله ما متصلاش في واحد النقطه، دونك انا كنزيد نديفيني الصوره ديالها وكنعرف الليميت، يعني كنعرف ان الليميت ديالها شحال كتساوي، وكنفترض ان هذيك هي الصوره ديالها، وكنفترض واحد الداله اخرى اللي كتسمى هي تمديد بالاتصال. نعطيو شي مثال باش نفهمو. دونك مثال نعتبر الداله العدديه المعرفه بما يلي: اوكي باغ اكزومبل اف دو اكس كتساوي اكس او كاري ناقص واحد مقسوم على اكس زائد واحد مثلا، ولا ناقص واحد مثلا. اوكي السؤال الاول: حدد مجموع التعريف اف. السؤال الثاني: دوني اعطي تمديد ل اف على ار. اوكي انا عطاني واحد الداله اخرى بحيث تكون متصله في ار كامله. اوكي تمديد بالاتصال بيان سور، لا بالاتصال. دونك نبداو باول سؤال: مجموع التعريف. دونك مجموع التعريف يعني نحدد مجموع التعريف. دونك مجموع التعريف دي دو اف شويه علينا. دي دو اف شنو كتساوي؟ دونك خاصنا نشوفو دي دو اف فين شنو الشروط باش تكون معرفه. دونك باش تكون اف معرفه خاص بيان سور هاد المقام اللي هو الدينوميناتور يكون كيخالف الصفر، يعني خاص هاد اكس موان زان تخالف الصفر، يعني اكس ابارتيان ار، يعني اكس ينتمي الى ار، بحيث اكس ناقص واحد يخالف صفر، يعني اكس خصو يخالف واحد، يعني هي ار ناقص واحد. هذه هي مجموعة التعريف. دونك دابا غنعطيو يعني عندنا بيان سور بولينوم سور بولينوم، عندنا بيان سور هاد لدينا هي لدينا اوكي لدينا الدالة كنرجعو لها بحال هكا: اكس او كاري ناقص واحد متصلة على ار، ياك متصلة على ار، متفقين باسكو يعني بولينوم يعني حدودية. والدالة هو دالة اكس ان سور اكس ناقص واحد متصلة على ار ناقص واحد، لأن علاش؟ لأن اكس ناقص واحد غادي نسميه دي جو مثلا ساي نخليه بحال هكا ماشي مشكل باسكو يعني درنا هنايا. دونك اكس ناقص واحد تخالف صفر لكل ولا كيلكو سوا لكل اكس ينتمي الى ار ناقص واحد، وبالتالي شنو غنتنتجو؟ ان اف، وبالتالي اف متصلة على ار ناقص واحد كجداء. علاش كجداء؟ دالتين متصلتين.
دالتين متصلتين ولا دالتان متصلتان بحال بيان. اوكي بيان. دونك يعني اف متصله على ار ولكن ما متصلش بواحد. دونك في هذه الحاله خصنا نكملوا التمديد بالاتصال. دونك التمديد بالاتصال لاف على ار. دونك غنحسبوا لا ليميت في واحد. دونك دوزيام كيسيون لنحسب نهاية اف في واحد. يعني الليميت ديال اف دو اكس عندما يؤول اكس الى واحد كتساوي الليميت ديال اف دو اكس اللي كتساوي اكس او كاري ناقص واحد مقسوم على اكس ناقص واحد. اكس يؤول الى واحد تساوي ليميت اكس او كاري ناقص واحد متطابقة هامة من الدرجة الثالثة، يعني ايدونتيتي روماركابل، هي متطابقة هامة، هي اكس ناقص واحد و اكس زائد واحد، لأن واحد او كاري هي واحد مقسوم على اكس ناقص واحد. دونك غنسامبليفي أو نختزل اكس ناقص واحد مع اكس ناقص واحد، دونك تبقى لي اكس زائد واحد و اكس يؤول إلى واحد. غنعوض اكس بواحد تعطيني اثنان. دونك لا ليميت كتساوي اثنان. وبالتالي جي هي تمديد بالاتصال لدالة اف المعرفة بما يلي: جي دو اكس تساوي اف دو اكس إذا كان، يعني سي هي إذا كان اكس ينتمي إلى ار ناقص واحد، وكتساوي اثنان إذا كان اكس يساوي واحد. سي يعني إذا كان. بيان. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا رونجمون ريستريكسيون أولا التمديد والقصور. اوكي يعني ماشي شي حاجة صعيبة.